السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان متتبعينا الكرام، هذا الفيديو هذا بارطاجيوه ونشروه وخليونا الرأي ديالكم في التعليق. كل شيء عارف القصة ديال جيسيكا مع الأوركا ديالها. جيسيكا الإخوان كانت كتعامل الأوركا ديالها كأنهم خوت، كانت كتشطح معاها وكانت كتلعب معاها وداو ألقاب بزاف هي والأوركا ديالها. ولكن الإخوان في واحد اللحظة اللي عاد مؤخرا ما عقلتش عليها الإخوان، كلاتها وما عقلتش عليها. ولكن راه ما بقات ثقة لا في البشر لا في الحيوان الإخوان. منين عرفنا السبب علاش الأوركا كلات جيسيكا، عرفنا بأن جيسيكا في ذاك اللحظة جاها دم الحيض، ومنين وصل لها دم الحيض وشمت ذاك الريحة ووصل الدم، ما عقلاتش على جيسيكا وكلاتها وقصاتها وما عقلاتش عليها الإخوان. كنا تألمنا مع جيسيكا والقصة ديالها مع الأوركا ديالها الإخوان، هذا مؤلم بزاف، وما تبقاوش تثقوا، والثقة الزايدة راها كتسبب الهلاك.